كذبوا عليه، قالوا له صاحبك راه كيشبع اختك، مشالو نيشان قتلو، ما حنش فيه، ما عطلوش. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير. قبل ما تكملوا الفيديو كنتمنى تبارطاجيو الفيديو وتابوناو، واللي بغى يحكي لي شي قصة الخوت، اللي بغى يتواصل معايا على الانستغرام ديالي الخوت، وصيفطوا لي في privé في فيسبوك. مرحبا الخوت، كنجاوب كلشي، ودعمونا الخوت ونكملوا القصة على بركة الله. هادو واحد جوج دراري 20 كيتقاسموا الحلوة والمرة مع بعضياتهم. واحد الدري فيهم عندو واحد خشو طار ربي حقها في الزين، والدري الاخر ديما مضارب مع البزنازه ديال الدرب، كيقول لهم ما تبيعوش هنا، راه حنا عندنا والدينا، كاين دراري صغار، سيروا الخلاو وبيعوا، ما تبيعوش هنا. المهم ديما مضارب معاهم، ديما مضارب معاهم، ديما مضارب معاهم، ما كيبغيش يجيب لهم البوليس. هما مدايرين عصابة. واحد النهار مشاو عند واحد جوج دراري كيعرفوا داك الدري اللي عندو خشو، قالوا له سير قول لفلان راه صاحبك راه طايح لك مع اختك، بحال هكا. خلصوهم هذوك جوج دراري مشاو وقالوا لذاك الدري، قال لهم الدري تصدم، قال لهم ما يمكنش، ما يمكنش تقولوا لي سيمون طايح مع الخوادريه، ما يمكنش، راه هادشي ما كيتقبلوش العقل. واش خونا ندخلوا لدارنا وكيباش معايا في الدار وواكل طعامنا وبزاف ديال الحوايج، ما يمكنش يدير بحال هكا، السيمو ما يديرهاش. قالوا له ايه بصح. داروا شي فوتوشوب، كذبوا عليه في شي تصاوراش، قالوا له ها هو. المهم درسوه، بغاو هذوك البزنازه بغاو يفنيو خونا من الطريق، ما يخليوش. الدري مشى للدار، ما كانوش دارهم تما، كانت على الخوادريه ديالو، جبد موس وجالها من اللور وقشلها، قشلها، ما حنش فيها، ما حنش في خشو، قشلها. ولا عيط للدري قال له تعال نتلاقاو في البلاصة فلان فلانيه، مشيو نتساراو شوية، مشيو لواحد الغابة، هو يدوز عليه ذبحو. شوفوا الخوت هاد البزنازه شنو داروا، فركشوا الشمال ديال الصحاب وفركشوا الشمال ديال العائلة، وخلاو الدري يقشل خشو. هادشي باش يبيعوا المخدرات اللي كيستهلكوا الشباب ديالنا. هادي هي القصة ديال اليوم الخوت، كنتمنى تبارطاجيو الفيديو لحبابكم وصحابكم، واللي مازال ما مابونيش يتابونا، برك على ديك المتابعة، وخليونا الاراء ديالكم في الكومونتيرات. كان معكم امين العبيدي، ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله.